السلام عليكم ورحمة الله. سيناريوهات سقوط الرؤساء الأربعة والتي كشفت عنهم سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف خلال المرحلة المقبلة من نهاية عام 2026. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. في أولى توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، حيث قالت بأن هذه المرحلة المقبلة من أخطر المراحل التي تمر بها بعض الدول العربية بسبب الأزمات الاقتصادية والضغوط المعيشية والغضب الشعبي المتصاعد يوما بعد يوم. وفي أولى توقعات ليلى عبد اللطيف في أحدث ظهور لها على شاشات التلفزيون، أشارت إلى أن إحدى دول المغرب العربي تقف على صفيح ساخن، وأن الشارع فيها لم يعد يحتمل المزيد من الضغوط ومن ارتفاع الأسعار والأزمات المتلاحقة، مؤكدة بأن الأشهر القادمة قد تحمل مفاجآت سياسية كبيرة وغير متوقعة. قالت عنها ليلى عبد اللطيف إنها ترى حالة من الغضب الشعب الواسع والحشود الكبيرة تملأ الشوارع والساحات، وتصاعد الهتافات للمطالبة بالتغيير ورحيل الحكومة الفاشلة، مشيرة إلى أن هذه الدولة قد تعود من جديد إلى واجهة الأحداث العربية تماما، وذلك كما حدث في سنوات الربيع العربي، حيث أضافت بأن رئيس هذه الدولة سوف يواجه واحدة من أصعب الفترات السياسية في تاريخه، وأن القرارات القادمة ستكون مصيرية وحاسمة وسط حالة من الانقسام والتوتر والاحتقان الشعبي. وهذا الأمر الذي قد يدفع الأوضاع إلى توترات وتطورات متسارعة تهز وسائل الإعلام العربية والعالمية. وقالت ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها أنها ترى في تنبؤاتها بيانا مفاجئا يتم الإعلان عنه بشكل مباشر وعلى الهواء، وسيكون حديث الشارع العربي بالكامل، مشيرة في توقعاتها إلى أن هذا البيان قد يرتبط بتغيرات سياسية كبرى أو قرارات غير متوقعة تخص رأس السلطة في هذه الدولة. ورغم أنها لم تذكر الاسم بشكل صريح، إلا أنها قالت بأن هذه الدولة هي كانت صاحبة الشرارة الأولى في أحداث الربيع العربي. قالت: أراها تعود مرة أخرى تتصدر المشهد، ولكن هذه المرة بطريقة مختلفة وأكثر حساسية وخطورة، نظرا لما تشهده هذه الدولة من أزمات اقتصادية ومعيشية صعبة وارتفاع حالة الاحتقان في الشارع، حيث أضافت إلى الجدل السياسي الكبير حول رئيسها خلال المرحلة الأخيرة. تقول ليلى عبد اللطيف في توقعاتها: أرى موت رؤساء وحكام وسقوط أنظمة في بعض الدول العربية والأجنبية خلال المرحلة المقبلة من نهاية عام 2026 بسبب تطورات جديدة ومفاجئة ستحدث وتجتاح الدول، حيث توقعت ليلى عبد اللطيف بأن الأيام القادمة سوف تحمل مفاجآت متتالية، وأن بعض الحكومات العربية في عدة دول ستتدخل في اختبارات صعبة بسبب الضغوط الاقتصادية وارتفاع غضب الشعوب. هذا وأن المنطقة بأكملها قد تكون أمام مرحلة سياسية جديدة مليئة بالتغيرات. قالت ليلى عبد اللطيف أننا على موعد مع اهتزاز عنيف سوف تشهده عدة دول حول العالم، يرافقها عدة مشاهد وأصوات انفجارات خلال المرحلة المقبلة بسبب عدة أحداث بارزة وخطيرة قد تضع العالم وبعض الدول في حالة ترقب وحذر، مع الاستعداد العسكري الشامل والاستنفار الكامل والمواجهة لجميع الاحتمالات التي تؤدي إلى الأسوأ. ومن ضمن أخطر توقعات ليلى عبد اللطيف قالت: سنرى في المرحلة المقبلة مشهد اغتيال، وهو عبارة عن عسكر يغتال عسكر. فقد تنبأت وقالت:
سوف تشهد أمريكا موجة ركود وبطالة خلال المرحلة القادمة. قالت بأن الشارع الأمريكي سوف يشتعل من جديد على أثر هزات اقتصادية كبيرة تجعل جميع الولايات الأمريكية في حالة غضب وغليان وفوضى وشغب عارم. قالت عنه ليلى عبد اللطيف أننا سنكون أمام إنشاء تحالفات عربية سياسية جديدة بارزة في المرحلة المقبلة. كما قالت ليلى عبد اللطيف من أخطر توقعاتها بأن شبح الاغتيالات سوف يسيطر على أجواء بعض الدول خلال الفترة القادمة. من هذه الدول إيران والعراق ولبنان بشكل خاص. قالت: أرى أن أفغانستان ستعود إلى ساحة الحروب من جديد، وأمريكا التي انسحبت من أفغانستان ستكون مضطرة إلى مواكبة التطورات. ومن قلب الحدث توقعت ليلى عبد اللطيف برحيل أحد الوجوه الفنية بشكل مفاجئ. قالت: هذا الفنان أراه سيرحل بنفس الطريقة التي رحل بها الفنان السعودي طلال مداح والراحلة الفنانة فريال كريم على المسرح. هذا ومن توقعات ليلى عبد اللطيف بأن دول مجلس التعاون الخليجي سيكون حاضر بقوة على الساحة العالمية جراء أزمة عالمية تتعلق بإنتاج النفط وبورصة الأسعار. قالت: سيخرج الحل للعلن خلال الفترة القادمة. ومن توقعاتها سوف تشهد سوريا تغيرات في الحكومة السورية الجديدة، وأسماء من الوزارات سيتم إقالتهم وإبعادهم بشكل مباشر وفوري. قالت ليلى عبد اللطيف: إنني أرى قرارا جريئا من الرئيس أحمد الشرع بإعلان عن ترشيح بعض الأسماء والوجوه الجديدة بعد كل المعاناة التي مرت على لبنان. قالت ليلى عبد اللطيف في توقعاتها: أرى لبنان سوف تختار الدخول في عملية السلام والازدهار بدلا من الدخول في الحرب، من خلال إعادة بناء الاقتصاد وإعمار الجنوب. قالت ليلى عبد اللطيف بأن لبنان القادم هو غير لبنان اليوم، سياسيا وأمنيا واقتصاديا وسياحيا. قالت: لن تبقى دولة إلا وستقف جانب لبنان تدعمها في مجال إعادة بناء الدولة، خصوصا المملكة السعودية وقطر والإمارات. تقول ليلى عبد اللطيف في أبرز توقعاتها بأن إحدى الشخصيات الرئاسية أو القيادية البارزة ستقوم بزيارة رسمية إلى إحدى دول في العالم، ولكن للأسف بأن هذه الشخصية ينطبق عليها أنها لم تعد نهائيا إلى البلد التي خرج منها. قالت: أرى هذه الشخصية الرئاسية أو القيادية لن تعود إلى بلادها، وستبقى المفاجآت مفتوحة حتى يتم العثور على مكان هذه الشخصية البارزة، وهنا ستكون المفاجأة المفزعة والمؤسفة. توقعت: سيكون هناك مفاوضات وتسويات وطاولة حوار للجانب اللبناني للحرب في لبنان. قالت بأن أول من سيشجع لرئاسة حكومة جديدة هو الحزب ودولة الرئيس نبيه بري خلال الفترة القادمة. تقول أيضا من ضمن سلسلة توقعات ليلى عبد اللطيف لنهاية عام 26: قالت: سنسمع عن حدث مفاجئ لإحدى الشخصيات القيادية البارزة يتسبب في مقتله، والنهاية ستكون بإعلان مفاجئ وعلى الشاشات ويشتعل معها مواقع التواصل الاجتماعي، وقد يسبب سعادة غامرة وفرحة عارمة بقلوب شعوب كل الدول العربية. تقول ليلى عبد اللطيف: سنرى وجوه سياسية بارزة في لبنان تختفي وتغيب عن المشهد بشكل مفاجئ، وقد نكون أمام بعض الاغتيالات لبعض الشخصيات السياسية والمهمة، أراه آت لا محالة. في النهاية هذه هي كل توقعات ليلى عبد اللطيف لسيناريوهات الرؤساء الأربعة. في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. شكرا لكم وإلى اللقاء.